مرحبا بكم اعزائي المشاهدين بحلقة جديدة من سلسلة كشتات البر بالعراق. اليوم 21 اذار 2024 عيد نوروز، والمصادف 12 رمضان. متوجهين اليوم للبر لليتايم، كشتة ربيعية. اليوم انا برفقة السيد بهاء الفضلي، ثار سالم ابو علي حبيبي اخي. بالسيارة الثانية عدنان اللامي، عصام داوود، واحمد سالم. من الرحمة اللي ساقها الله صباح اليوم على ديرة متوشح الجد بكاهلها، تقول الغمام يطيح فوق الثرى ويقوم، تقول الفيا في الجرد المعانقه والها، تزفه مناشيه من الغرب كوم وكوم، وتستمطره ذود شوى القيض مدهلها، وتستمطره ذود شوى القيض مدهلها، تخمر على شوفة سحابه طيور الحوم، وتبسط لها انسام النساني سناملها ولا من مرحبا بكم اعزائي المشاهدين، وصلنا للامغر بن عفيصان. صارت النية هنا ننزل ناخذ لنا نشوف لنا طعس حلو وننزل به. شوفكم المنطقة، طبعا هواي عرب ما شاء الله، عبالك ولاية، على الارجح ننزل هناك. هذا كاشت يبغي هبوب الخلال ويوم، وذا قانص. حياكم الله اعزائي المشاهدين، نصبنا مظلتنا، كملنا امورنا مثل ما تشاهدون. طبعا بدينا نعطش، راح نحاول نشتغل على كيفنا شوية شوية، نجهز امورنا وبعدها محمد نجهز فطورنا. اذكرك جديد. عاشت ايدك. هاي مظلتنا طبعا نزلناها هيجي على مود يصير الفي. وفرخ من مسوح القرانيس فيه وسوم، من اندار مصخرة المخاريش. هسه ننقلكم اللقطات جوية للمكان اللي نزلنا بيه، مثل ما نوهنا سابقا المكان اللي احنا نازلين بيه هو الأمغر بن عفيصان. الأمغر يعني أرض منخفضة بطين نقول عليها، تكون أرض دائما تكون نظيفة وخضرة لأن يتجمع بها الماء فيصير بها عشب طيب. وأيضا مثل ما تشاهدون بالمنظر احنا طلعنا يعني بنهاية الربيع، فالأرض مو كلش خضرة، يعني جزء وقت الربيع واحنا طلعنا. هاي لقطة سريعة جوية لكم قبل لا نعود للمكان، قبل لا نعود إلى فترة إعداد العشاء. ليش الغروب؟ الله اكبر. عطنا اياها الله. نزلت الشمس وجاي نشتغل طبعا من مساء، جاي نجهز الفطور. قواهم الله. الله خيرك قواك الله ابو عبد حبيبي. حمام الكبسة مجهزينه. هاي بكيت الكبسة هنا. اليوم ابو رقية يسوي لنا شو اسمها؟ بلان. لا، دقوس، يا أخي، دقوس. بلا. دقوس. شطح نص. لا دقوس. دقوس. بالنصر. احنا نسميها دقوس. بس اكشف. هاك هذا مسطح. عاشت ايدك، عاشت ايدك يا بطل. ها وين تخليه؟ طيب. عندك تحط اللحم. إيه. ذاك اللحم هو مغسول وكامل، بس شيل اللحم حطه بيه. اعطيني القبق عنك. مو لا يتلف. اي ما يتلف، حط اللحم. نعم. ثاني دقيقة. وين السكينة يا ولد؟ يا حبيبي، عاشت ايدك. خليه. معك يا ابراهيم. بعدنا يا بس ارد اعرق النوبة احمس، انت كلش ما تضل زفر، ما يخدم هذا. خلصت التعريقه، هذه ابو سالم. بس الفم لا تخليه، بس البصل. المفروض تحمس البصل يا حبيبي. قلت له والطباخ شيف. ورق غار جيب. جدا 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 جدا. اي ملح ما بدي. خلي. خليه هو ساعد شوي. خلي شوي هذه. دعوة انت معلي النار محمد. نص حوض وخلها. نزل حلقة بهاراتها. يلا يلا دير معك. يلا دير. صار بطن عيني. اي راد لنا قطعة ماجي حتى هذا. لا حتى هذا. لا ما يقول ما يصير مرق اوف. ها؟ ما تسوي ويا بهارات. اي صح. مو غلط. لا يقوم كافي. بعد ماي. بعد ماي، بس لا تقول بعد مو شو اسمه. مرحلة البوتيتا. برا؟ لا ضبيته. لا فتح. لا انفتح صح. بسم الله ما شاء الله. هنا الدقوس. الله، خلينا نوخر. جهز فطورنا بعد طول عناء. يا الله، بسم الله ما شاء الله. كبسة معدلة. شيء ماكو مو محمد؟ لا ماكو. انت عازم احد؟ كل ما نعمة نعمة نعمة. يلا. خلي حتى الباقي لا تذبوه. لا تذبوه. والله بعد شوي يجونا. هذا احمد سالم. اسامة ابو رقيه. عدنان ابو عبد الله. اخي اخوي. هلا. هلا. دار سالم ابو علي. سيد بهاء. هلا. والله مو دليل. ايه بدأت تنقط. لا راحوا والله، سووا علينا فعاليات وراحوا. اي والله صح. والله العظيم. والله لعبوا علينا. المطر. لا المطر وين؟ لعبوا علينا ترى من الساعة. لعبوا علينا لعبة طنطا. والله محمد اباوع جوا السيارة رجلين مال الحيوان يمشن. والجدور ايش صار بيها؟ قلبت الأمة عليها. طبعا احنا الليلة بايتين بمغر بن عفيصان. بن عفيصان الظفيري، ذول اللي ضربتهم الطيارة الأمريكية بال91 على بعد كيلومتر منا هيجي المقبرة مالتهم، أقل الكيلومتر والله. احنا هنا نازلين أرض حلوة، بس تأذينا حالات غريبة. الساعة 2:30 بلش المطر. انا اروح انام بالسيارة واخاف. اخاف القى واحد حاط وجهه بوجهه. والله. من الرحمة اللي ساقها الله صباح اليوم على ديرة متوشح الجد بكاهلها، تقول. الغمام يطيح فوق الثرى ويقوم، تقول الفيا في الجرد المعانقه والها تزفه مناشيه من الغرب كوم وكوم، وتستمطره ذود شوى القيض مدهلها، وتستمطره ذود شوى القيض مدهلها، تخمر على شوفة سحابه طيور الحوم، وتبسط لها انسام النساني سناملها. ولا من.